ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من برنامج اسرار وفوائد. والنهاردة حلقتنا عن فاكهة. النهاردة هنتكلم عن اسرار وفوائد الموز. شوف، انا مقاطع القمح والسكر، مقاطع المخبوزات زي ما شرحت في الحلقة بتاعت السمنة. في مشكلة كبيرة جدا في المخبوزات عشان وجود الزيوت اللي هي المهدرجة والشورتنج والسمنة اللي هي بتكون مش كويسة على الصحة وبتعمل مشاكل. القمح ذات نفسه كمان بيبهدل الجهاز الهضمي عشان الكانديدا اللي بيزود الجروس بتاعها، بيزود النمو بتاع الكانديدا في الجهاز الهضمي، بيبهدل الجهاز الهضمي، بيعمل التهابات فطرية والتهابات في البكتيرية والتهابات مناعية. القمح مشكلة كبيرة جدا للجهاز الهضمي. واحد شبه حالاتي، انا مقاطع القمح، طب انا يعني بره محتاج اكل، محتاج حاجة اللي انا يعني اكلها، اشربها، امشي ازاي، حياتي ازاي ماشية. انا بعتبر ان الفواكه زي الموز، زي التفاح، زي الخوخ، الخ اللي الفواكه دي هي البسكوت بتاع ربنا. وان انا لما عاوز اكل بسكوت، بدل ما انا ايدي تمتد على البسكوت او المخبوزات، ما انا ممكن اكل فاكهه، ما عنديش مشكله. فانا لا باكل سكر ولا باكل قمح ولا باكل دي ولا بقرب منه. من يوم ما قطعت القمح ومنتجاته، الجهاز الهضمي بقى كويس جدا، انتظم على الاول، وزني قل حوالي يعني 5 كيلو بس في قطعه القمح والسكر بس. يعني جاست اللي انا باكل فواكه كتير، خضار كتير، باكل بروتين زي ما انا عاوز. حتى النشويات انا ممكن يعني ساعات ممكن اخد حاجه زي العدس، ممكن اخد حاجه زي الرز، بس قليل جدا، يعني معلقه صغيره، معلقتين، عشان بس احافظ على الحركه بتاعه الجهاز الهضمي عندي واقدر ان انا اخش الحمام بسهوله. يعني الموز طلع عليه اشاعه اللي هو مليان سكريات زي البسكوت وزي السكر الابيض، وان الموز ده حاجه مش حلوه وابعدوا عنه عشان فيه سكريات كتير. ما تصدقش الكلام ده مش صحيح. البسكوت اللي عامله واحد بني ادم حاطط شويه سكر على شويه قمح على شويه خميره، ايا كان بقى التركيبه بتاعت البسكوت بتبقى ايه. اما الفاكهه اللي عاملها ربنا، التوليفه بتاعت ربنا متوافقه جدا مع جسم الانسان. ربنا خالق في الفاكهه، خالق المعادن زي البوتاسيوم، زي المنجنيز، زي النحاس، زي السيلينيوم، زي البرون، كل المعادن اللي ممكن تمثل لك السكر بدون ما يعمل لك مشاكل في جسمك. هي الكارثه كلها بتاتي اما البني ادم يحط ايديه في الموزه دي مثلا ويعصرها ويحط عليها مواد حافظه ويحط عليها فركتوز ويحط عليها ميه وينزلها لك على هيئه عصير، او اللي هو يعني يبتدي اللي انت يقول لك لا ده هو ما السكر ده بتاع القصب زيه زي بالظبط الفاكهه اللي انت بتاكلها، ده سكر وده سكر. لا طبعا الكلام ده كلام مش صحيح، لان احنا قلنا في الحلقات بتاعتنا زي ما احنا علمناكم ان وجود المواد اللي جنب الماده الفعاله الاساسيه، يعني مثلا السكر معاه بوتاسيوم معاه مواد تانية بتمنع ضرر الماده دي، زي مثلا فيتامين سي اللي موجود في الطبيعه مش موجود لوحده، موجود حاجه اسمها فيتامين سي كومبلكس، فبيقوي عمل فيتامين سي وبيمنع ان فيتامين سي يعمل اعراض جانبيه زي اللي ممكن يعملوا فيتامين سي على الكليتين من حصوه او غيرها. يعني فاول حاجه قصه ده نشويات وده نشويات، لا طبعا المقارنه دي لا تجوز خالص، لان ده فقير صحيا اللي هو البسكوت وغيره، انما الموز وغيره من الفواكه غني صحيا
وطبيا بكل اللي جسمك محتاجه من المعادن والفيتامينات. تاني نقطة ان البوتاسيوم اللي موجود في الموز البايو افيلابيلتي بتاعته او الاتاحة الحيوية بتاعته عالية جدا. كلمة يا جماعة متاح حيويا يعني الحاجة اللي انا اخدها تمتص وتروح الدورة الدموية وتجيب نتيجة وتجيب تأثير جيد في الجسم. انا ممكن اخد ملح البوتاسيوم، بس بعد ما اخد ملح البوتاسيوم يحصل لي مشاكل في قلبي، يحصل لي مشاكل في كليتي، يحصل لي مشاكل في جسمي كله. لكن البوتاسيوم اللي انت بتاخده من الموزة ما بيعملكش اي مشاكل. بالمناسبة انا عاوز اقول لكم على تجربة شخصية لي انا. انا زمان ايام ما كنت باكل قمح، كنت لما باكل الموز كنت بتعب، كان بيحصل لي مشاكل في الجهاز الهضمي، كان بيحصل لي حاجة غريبة جدا في عضلات، تلاقي عضلات توجعني، تنميل في رجلي، حاجة غريبة جدا جدا، كان اعصابي بتتعب جدا لما باكل الموز. من يوم ما قطعت القمح تماما وكلت الموز الموضوع ده انتهى تماما وكلية. وده ان ده اللي يدل، وده دايما انا بقول للمرضى بتوعنا لما بيجي عندهم حساسيه ولا حاجه وباجي امنعهم من القمح، يقول يا دكتور طب انا عندي حساسيه من مواد تانية. اقول له بس امنع القمح، جسمك هيصلح الحساسيه ضد المواد التانية، لان القمح هو الامراض دي كلها، ابو الحساسيات دي كلها بمعنى صح. ثالث نقطه ان الموز من النباتات الطبيه المضاده للفيروسات، وكان اتنشر عنه بعض الاقاويل ايام اول ما فيروس كورونا بدا وانتشر، ان بما ان الموز مضاد للفيروسات اللي هي الار ان اي فيروسز، اللي هي الفيروسات المحتويه على الحمض النووي الار ان اي، ف كده الناس تاكل موز كتير عشان خاطر تقوي مناعتها ضد الكورونا. وفعلا الاسواق في امريكا والاسواق في كل حته كان الموز اختفى منها بسبب القصه دي. هو الصراحه الموز من النباتات الطبيه اللي اتنشر عنه دراسات كمضاد لفيروس الايدز، اللي هو بيحد من فيروس الايدز. وفيروس الايدز وفيروس الكورونا الاثنين نوع واحد، يعني ده ار ان اي وده ار ان اي، فعشان كده الناس كانت بتفضل اللي هي تاكل الموز في اثناء العدوى لا قدر الله بتاعه الكورونا او رفع المناعه ضد الفيروس ده. وانا اقول على نقطه مهمه جدا خاصه بالكورونا النهارده برضه هتعجبكم جدا يعني. رابع نقطه ان الموز فيه نسبه عاليه جدا من حمض اميني اسمه التريبتوفان. الحمض الاميني التريبتوفان ده يا جماعه كان اول ما بداوا اللي هم يعرفوا المرض اللي اسمه الاكتئاب، بداوا اللي هم يدوا المرضى الحمض الاميني ده. الحمض الاميني ده موجود في الشعير، عشان كده الرسول عليه الصلاه والسلام كان بيؤمر اللي كان عندهم اكتئاب او عندهم حزن اللي هم يغلوا الشعير في اللبن ويشربوه، اللي احنا كنا عملنا اتكلمنا عنه في الدراسات بتاعه الشعير، وقلنا اللي اسمه التلبينه. يعني الموز برضو رقم 2 عندك في الاغذيه اللي بتعالج لك الاكتئاب. انا عاوز اقول لك على نقطه يعني هتوضح لك النقطه دي جدا. مين اكتر حيوان في الدنيا بياكل الموز؟ هو القرد. عمرك شفت قرد عنده اكتئاب؟ يعني القرد بيقعد يتنطط ويلعب ويعمل حركات وبتاع، وهو دايما بيضحك وبيضحكك، ويعني الدنيا ماشيه معاه حلوه والدنيا جميله يعني. فالقرد طول ما هو بيتنطط ما تقلقش، اطمن على نفسك، اللي فيه دواء الاكتئاب زي الموز. التريبتوفان اللي موجود في الموز بيرفع من تركيز ماده او هرمون في الدماغ اسمه السيروتونين. السيروتونين من ضمن الحاجات الحلوه فيه ان هو بيعالج كمان مش بس الاكتئاب، ده كمان بيعالج مشاكل كتير جدا، من ضمنها موضوع اللي هو سرعه القذف لدى الرجال. يعني انت كرجل حافظ على اكل الموز بانتظام عشان تقدر اللي انت تظبط الوقت بتاعك. مين من الفاكهه اللي كنا بنتكلم عنه اللي هو بيظبط الانتصاب؟ فاكرين يا جماعه؟ البطيخ. فاكرين البطيخ؟ قلنا ايه؟ قلنا البطيخ عشان خاطر فيه حمض اميني اسمه سترولين. الحمض الاميني ده بيتحول جوه الجسم لحمض اميني تاني اسمه ارجينين. الارجينين ده بيشتغل زي الفياجرا بالظبط، بينشط الدوره الدمويه اللي رايحه للقضيب، فبالتالي بيعالج الضعف الجنسي. انت هنا عندك الموز اهو رقم 2 من الحاجات اللي بتعالج سرعه القذف. اذا سيادتك لو كلت فاكهه بسكوت ربنا زي ما انا قلت، حياتك هتبقى سعيده، لا في سرعه قذف ولا في اكتئاب ولا في ضعف جنسي. ما تاكلش بسكوت مصنع بايد البني ادمين، كل بسكوت ربنا، بسكوت ربنا، واكل عيالك وعودهم على كده. عودهم اللي هم اما يجوعوا بدل ما هو يطلع على البقال يجيب كيس شيبسي ولا يجيب باكو بسكوت يكون فيه ضرر بالنسبه له، ولا اندومي، يطلع على الخضري ويجيب
فواكه ويجيب خضروات وياكل موز وياكل خوخ وياكل خيار وياكل جزر، لخ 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 من الحاجات الحلوه دي. خامس نقطة، ان الموز يا جماعة فيه ميزة مهمة جدا، ان الموز بيقتل الكانديدا قتلا تاما. النشويات زي السكر زي القمح بتزود النمو بتاع الكانديدا، وانا كنت قلت لكم في حلقة من الحلقات، حلقة زيت جوز الهند، ان هنا في اوروبا لما بيكون في ست عندها عدوى في الكانديدا بيمنعوها حتى اللي هي تلمس العيش، لان لمسها للعيش وبعدين بعد كده تدخل الحمام وتغتسل بعد البول، ممكن هي تنقل العدوى بتاعه الفطريه دي كمان للمهبل تاني. لا ده هنا كمان بيقول لك ده انت كل موز، لو انت نفسك في حاجه بقى نشويات كل موز والكانديدا هتموت، لان الموز بيقتل الكانديدا، وهنعرف دلوقتي. سادس نقطه، ان الموز يا جماعه مش بس بيقوي الاعصاب عشان خاطر وجود الاملاح المعدنيه غني جدا بالبوتاسيوم، رقم 1 في البوتاسيوم. فاكرين لما احنا كنا بنتكلم على الترمس وقلنا الترمس رقم 1 في الارجينين هو وطبعا وقشر البطيخ، الحته البيضاء بتاعه البطيخ، بس الترمس طبعا رقم 1 في الارجينين عشان خاطر بينشط الدوره الدمويه الطرفيه اللي رايحه القلب والقضيب والاعضاء كلها، فبيقويك جنسيا وبيقوي قلبك. لا ده كمان وقلنا في الحلقه بتاعه الترمس ان الترمس رقم 1 في الميثيونين اللي بيمنع الشعر الابيض. الموز هو رقم 1 في البوتاسيوم. مفيش دكتور قلب او دكتور اوعيه دمويه اللي دايما بيقول للمريض بتاعه كل موز كتير. انا عاوز اكمل لك بس الجمله، كل موز كتير وامنع القمح عشان تعرف تستفاد منه عشان الامتصاص يبقى عالي. لا خد المفاجاه بقى كمان، هو مش بيقوي الاعصاب بس عشان خاطر وجود الاملاح المعدنيه اللي فيه، لا ده كمان فيه نسبه عاليه من المواد اللي بتنشط البكتيريا. احنا عندنا بكتيريا حميده في الجهاز الهضمي بتنتج فيتامين ب 12. فيتامين ب 12 ده يا جماعه مش موجود في النباتات، موجود في الحيوانات، بس احنا عندنا بعض النباتات زي الموز بينشط البكتيريا بتاعت الجهاز الهضمي اللي بتنتجه، يعني بتديك كونستانت سبلاي، بتديك دعم ثابت، بتديك بضاعه دايما من فيتامين ب 12 حتى لو انت ما اكلتش لحوم، حتى لو انت نباتي ما عندكش مشكله. الموز بيدعم البكتيريا اللي بتنتج لك فيتامين ب 12، اللي دايما تقعد البكتيريا دي تطلع لك طول العمر فيتامين ب 12، فتبقى اعصابك حديد حتى لو انت ما اكلتش لحوم حمراء. طبعا الكبد بيخزن فيتامين ب 12، فطالما وجود البكتيريا دي موجوده بتاكل لحوم حمراء، كبدك سليم مفيش فيه مشاكل، اضمن ان اعصابك ان شاء الله تفضل دايما حديد. انا دايما بقعد اقول للمرضى اللي عندنا اللي بيجوا لي عندهم انزلاقات غضروفيه او غيره، بقول له ان الغضروف جزء كبير جدا من تكوين الانزلاق الغضروفي بيكون الكبد داخل فيه، لان الكبد هو المسؤول عن فيتامين د كاف 2 ب 12، كل دي فيتامينات الكبد هو المسؤول عن تخزينها او امتصاصها، فبالتالي هو بيلعب دور مهم جدا في الموضوع ده. طبعا الجهاز الهضمي لازم يكون سليم عشان فيتامين ب 12 يكون امتصاصه جيد، فاعاده بناء الجهاز الهضمي وظبطه زي ما احنا قلنا، كنا بنقول البنجر لو تفتكروا، البردقوش، خل التفاح، كل الكلام ده بيعمل اعاده بناء للعوامل اللي بتعمل امتصاص لفيتامين ب 12. الموز صديق المرضى اللي عندهم قولون. الموز مليان الياف، الموز مليان بوتاسيوم اللي بيخلي القولون يتحرك، يعني حركه القولون كعضلات الموز هيحتاجها عشان البوتاسيوم. القولون كمان محتاج الياف عشان يكون حجم كبير من الفضلات، الموز فيه كل الالياف اللي يعمل ده. فانت لو عندك امساك مزمن، عندك مشكله مع الاخراج، عندك حتى اسهال مزمن، اللي يمسك القصه دي هو الموز. فاكرين احنا كنا قلنا في الاسهال حفظناكم بقى، قلنا الخروب الرز علاج الاسهال المتميز. الموز كمان بيعالج لك الاسهال، ويستحسن تكون الموزة خضراء يعني، بس ما فيش مشكلة عادي، حتى التانية برضو بتنظم حركة القولون، ما فيش مشكلة خالص. هو يعني مثل اللي هو بيظبط حركة القولون، امساك اسهال هو بيرتب الموضوع، لان الالياف اللي فيه بتنظم حركة القولون. عاوزك تجيب بقى ورقة وقلم وتكتب معايا اللي انا هقول لك عليه الليستة بتاعة الامراض دي امراض لو انت عندك الامراض دي هتحتاج ان انت على الاقل خالص تاكل لك 4 موزات في اليوم. لو انت اكلت 4 موزات في اليوم ومنعت القمح زي ما احنا قلنا مع الامراض دي،
هتتحسن جدا مع الموز، مع العلاجات التقليديه بتاعتك، مع النباتات الطبيه اللي انت بتاخدها، مع النظام الغذائي اللي انت بتتبعه، هتدخل الموز في الموضوع. الموز ما بينفعش مع المرضى اللي متبعين حميه الكيتو. حميه الكيتو قصه مختلفه خالص وكليه. في الوقت بتاع الكيتو انت مالكش غير الفراوله، هي صديقتك العزيزه، عندك فاكهه تانية اللي هي الافوكاتو، مفيش غيرهم. ممكن التوت لو في الوقت بتاع التوت، اكتر من كده مالكش. فده مش حاجه تزعل لا خالص، لان الكيتو احنا بنعمله لوقت محدد ومعلوم لغايه ما احنا نخلص اللي احنا داخلين الكيتو عشانه. طيب، قلنا الامراض التاليه، اكتب يلا معايا، بسم الله الرحمن الرحيم. رقم 1 التهاب القولون، قلنا عشان الالياف. رقم 2 مرض كرونز، طبعا عشان الالياف برضه، لانه بينظم حركه الامعاء وكمان بيوقف التهابات الجهاز الهضمي وبيزود انتاج البكتيريا الحميده. مرض سيلياك، الناس اللي عندهم سيلياك بيكون عندهم اضطرابات مناعيه كمان في الجهاز الهضمي. الموز من النباتات الطبيه اللي بينظم اداء جهاز المناعه. امراض المناعه الذاتيه كلها، الموز، التفاح، البرتقال مهمين جدا لمرضى المناعه الذاتيه، خاصه البنات اللي عندهم القصه بتاعت اللي هي الذئبه الحمراء. امراض القلب طبعا، الموز هو اللي بيظبط حركه القلب، الكهرباء بتاعت القلب. اي حد عنده مشكله في كهرباء القلب لازم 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 موز يوميا، ده اي دكتور قلب بيحفظها لمريض القلب بتاعه. متلازمه الاجهاض القذري، وجود البوتاسيوم يا جماعه في الموز بيظبط اداء الغده القذريه، بتحتاج البوتاسيوم. طبعا متلازمه الاجهاض القذري اللي هو الاجهاد المزمن، محتاج القهوه الكتير عشان افوق. الموز يخلص لك الموضوع ده طبعا، مع منع السكر ومنع الدقيق، السم الهاري ده. الزهايمر، الموز بيظبط الاداء، قلنا الاعصاب، وبيعالج مقاومه الانسولين عشان وجود البوتاسيوم فيه بكميه عاليه. الزهايمر جزء منه بسبب مقاومه الانسولين، احنا اصلا بنسميه السكر النوع الثالث. امراض المراره طبعا طبعا عشان خاطر لانه بيمنع الالتهابات البكتيريه اللي بتكون مصاحبه للالتهاب المراره المزمن. انسداد الاوتار، المزمن النباتات الطبيه اللي بيظبط اداء وهرمونات الغده الكظريه اللي بيساعد في متلازمه النفق الرزغ اللي هي بيكون سببها نقص البروجسترون. السكر، الانفصام، المشاكل العصبيه او المشاكل النفسيه، الامراض النفسيه. الزهايمر احنا قلنا عليه. البواسير طبعا عشان خاطر الامساك المزمن اللي بيكون في القولون، او الاسهال المزمن ممكن يعمل بواسير. الموز بيوقف التهاب القولون فبالتالي بيعالج البواسير. الشلل الرعاش عشان خاطر تغذيه المنطقه السوداء في الدماغ اللي بتنتج هرمون الدوبامين، وهو اصلا الموز بيحفز المنطقه السوداء اللي هي تنتج الدوبامين. خشونه المفاصل، الناس اللي عندها خشونه في المفاصل يا ريت هم ياكلوا موز كتير جدا. التهاب الاوتار قلناه. الاديمه، الارتشاح عشان البوتاسيوم، اي حد عنده ارتشاح او عنده ميه في رجله، لو هو اخذ الحاجات اللي فيها نسبه عاليه من البوتاسيوم زي الموز، مصادر البوتاسيوم كلها تعالج الارتشاح. التوتر العصبي والرعشه بتاعه الايد. الاضطراب بتاع سكر الدم بسبب مقاومه الانسولين، سواء ارتفاع السكر في الدم او انخفاضه المفاجئ، الموز يرتبهولك لانه بيعالج مقاومه الانسولين علاج جذري. ارتجاع المريء طبعا قلنا بشرط منع القمح، وانا قلت لك تجربته في كده. طيب، لو انت حصل لك الاعراض اللي انا هقولها دي بقى، مش امراض، اعراض، انت محتاج الموز عشان تخلص الاعراض دي وتساعد في علاجها. اهم عرض واول عرض والايام دي منتشر جدا اللي هو فقدان حاسه الشم والتذوق. شوف، فقدان حاسه الشم والتذوق الايام دي منتشر عند الناس لسببين اتنين. السبب الاولاني العدوى بتاع كورونا، لان من ضمن الاعراض كورونا هي فقدان حاسه الشم والتذوق. السبب الثاني ان الناس عشان خاطر تقي نفسها من الكورونا كلهم راحوا اشتروا من الصيدليات زنك. فالزنك من ضمن اعراضه الجانبيه اللي هو بيمنع او بيقلل من حاسه الشم والتذوق. فانت لو انت حصل عندك فقدان حاسه الشم والتذوق، قد يكون لا قدر الله كورونا، قد يكون انت بتاخد زنك يعني، فانت ظبط امورك. المهم الموضوع ده لو انت اكلت موز هيرجع لك على طول، يعني بعد ما ربنا ان شاء الله يشفيك من الكورونا، او اللي انت بتاخد زنك الموز يظبط لك الموضوع ده. خشونه مفصل والفرقعه بتاعت مفصل الفك، الموز بيعالج الموضوع ده يا جماعه. الاجهاد المزمن، تضخم الطحال، التهاب الاعصاب الطرف، التنميل والحرقان اللي بيكون في الاعصاب الطرفيه.
عدم انتظام ضربات القلب، الخفقان وارتفاع النبضات، ويكون اكتر من 90، بتقيس النبض بتاع المريض اكتر من 90. هنا لو انت اكلته الموز بانتظام بيظبط الموضوع ده. احنا بنسمي القصه دي زياده ضربات القلب، ودي بتبان معانا بكل سهوله في رسم القلب، والطبيب بيطلعها بكل سهوله، بيقدر يعرفها. لو انت اكلت موز بانتظام، الموز هيرتب لك الاريزميا دي، هيرتب لك لا نظاميه القلب دي بدون ان شاء الله الحاجه في الاول لاي دواء. الالم بتاع الاذن والطنين والحرقان والدوخه اللي بتكون مصاحبه للمريض اللي عنده مشاكل في الاذن، عاوزك تاكل 4 صوابع موز في اليوم. كل موز على قد ما تقدر، امنع القمح. ضعف العضلات، الموز من النباتات الطبيه اللي بتقوي العضلات جدا طبعا عشان البوتاسيوم. العضلات يا جماعه عشان هي تتبنى بتحتاج هرمون الانسولين. هرمون الانسولين بيدخل لها الاحماض الامينيه، لان هرمون الانسولين ليه ادوار كتير في الجسم، من ضمنها اللي هو يدخل السكريات للخلايا او الجلوكوز يعني للخلايا. ليه دور تاني اللي هو بيدخل الاحماض الامينيه عشان تبني البروتينات جوه الخليه. فما بيكون في مقاومه انسولين، الاحماض الامينيه ما بتدخلش وتتكون، فبالتالي المريض بيحصل له ضعف في العضلات ورهرها في العضلات كده، وتلاقي في حاجه اسمها العضلات يعني مش طبيعيه، والثدي بتاع الست كده تلاقيه مدلدل والعضله مدلدله. كل ده الموز يحلهولك. الموز بيحل المشاكل دي تماما. طيب الدراسات بقى زي ما احنا متعودين في حلقاتنا بتاعت اسرار وفوائد. الموز بيعالج 77 مرض، منشور عنه 110 دراسه، ليه 43 تأثير جيد على الجسم. اول دراسه في 6 يناير 2013 في تايلاند، ان الموز قادر على زيادة انتاج هرمون الميلاتونين. احنا عندنا يا جماعة هرمون بيطلع من غدة في الدماغ اسمها الغدة الصنوبرية. احنا هنمشي معاكم واحدة واحدة، هنبتدي ناخد الغدد بتاعة الدماغ زي الغدة اللي هي الصنوبرية وازاي نظبطها، الغدة اللي هي النخامية وازاي نظبطها، وبقيه الغدد بتاعه الجسم زي الغده الكظريه ازاي نظبطها، الغده الدرقيه ازاي نظبطها. كل ده لما نيجي نتكلم عن الامراض واحده واحده، هنمشي واحده واحده معاك لغايه اما نعلمكم ازاي بالاغذيه اللي انت تتحكم والنباتات الطبيه اللي انت تتحكم بجزء كبير جدا من مرضك بدون الحاجه اللي انت تزود الادويه قوي. هنمشي واحده واحده، بس هنمشي بالدراسات ايفيدنس بيزد، يعني اللي هي التغذيه والنباتات الطبيه القائمه على الدليل العلمي. 6 يناير 2013 في تايلاند بيقول لك ان احنا عندنا الهرمون الميلاتونين، لو انت اكلت موز كتير هيساعدك جدا الهرمون الميلاتونين يطلع. يعني يا ست الكل، هي اللي ما بتناميش، هرمون الميلاتونين ده اللي بينيمك بالليل قبل النوم بساعتين كده، عاوزك تاكلي موزتين 3 على قد ما تقدري عشان تنامي نوم هادي بالليل. تمام كده؟ لو انت ما عندكش مشكله مع اللبن، انصحك باللي انت كمان مع الموز ممكن اللي انت تشرب كوبايه لبن لو انت ما عندكش مشكله مع اللبن. لكن لو عندك حساسيه من اللبن لا. اللبن ميزته كمان يا جماعه وجود الكالسيوم فيه وبقيه اللي هي المعادن فيه، بيعمل والمغنيسيوم وغيره، يعني بيعمل ريلاكسيشن للعضلات، بيخلي العضلات بتاعه الجسم تهدى وتنام نوم عميق وهادي. لذلك كان دايما الناس بيقول لك بياكل رز بلبن مع الملائكه وهو نايم، لان الرز واللبن او اللبن اللي بيبقى موجود مع الرز طبعا بيخليك اللي انت تحلم احلام سعيده وتنام نوم هادي. يعني بغض النظر عن القصه بتاعت اللي الملائكه ما بتاكلش او غيره، احنا بنتكلم على الامثال الشعبيه يا جماعه، احنا مش بنتكلم على العقيده دلوقتي، ده قصه تانية. الله يبارك لكم، عشان في ناس بتقعد تكتب في التعليقات وبتكفرنا. يعني انا بقول بحفظك حاجه اللي انت تفتكر بيها الموضوع ده، ما تقفش قوي في كده، واخد بالك؟ اسم احمد ده مسلم يعني، فما تقلقش، عقيدتي سليمه. المهم هرمون الميلاتونين فيه ميزه تانية مهمه، اللي هو كمان من الهرمونات اللي بتساعد اللي القدره الجنسيه بتاعتك تكون قويه. ده رقم 2. رقم 3 ما يحصلكش البهاء، من الحاجات اللي بتساعد جدا في علاج البهاء. رقم 4 بيظبط المناعة وبيعالج كمان الزهايمر. فانت لو عندك نقص في الهرمون بتاع الميلاتونين لأي سبب كائنا مكان، يعني حاول تنام بس والليل
طالع عليك ما تنامش بالنهار طبعا، عشان خاطر الانتاج بتاعه بيتم في الفترة بتاعت الليل وانت طافي النور. رقم 2، الدراسة رقم 2 في 2 مايو 2014 في استراليا. الموز اللي موجود في البوتاسيوم اللي موجود في الموز قادر على تخفيض ضغط الدم للمعدل الطبيعي بتاعه في خلال اسبوع. يعني انا لو مريض ضغط خلاص، انا قالوا لي انت مريض ضغط، اول حاجه اعملها اروح اشتري صباطه الموز وامنع النشويات التانية اللي ممكن تعليه لي هرمون الانسولين. اتفقنا ان الموز بيظبط هرمون الانسولين مش بيعليه، طب بيظبطه. لو في زياده في السكر او نقص بسبب الاضطراب بتاع الانسولين هو بيظبطه. فالموز ده صديقك العزيز، السكر ده هو السم، هو والمين، هو والقمح. فانت لو انت عندك ضغط دم اسمع كلام الجماعه بتوع استراليا واقعد على الموز وما تسيبوش، ومنع القمح ومنع السكر، هتلاقي ضغطك ظبط. الدراسه رقم 3 في 28 ابريل 2010 في المكسيك. السكريات والنشويات بتاعه الموز قادره على خفض وزنك، تخفيض وزنك وتخفيض الانسولين وتخفيض السكر في الدم. يعني انا لو كلت موز، لان الموز فيه ميزه بيشبع والسعرات الحراريه بتاعته يعني مش كتير قوي مقارنه بالفايده بتاعته، وكمان في ميزه اللي هو لا يثير الانسولين بكميه كبيره، فمش هيزود انتاج الهرمون اللي هو بيخزن الدهون. زي ما اتفقنا يا جماعه في موضوع اللي هو التخسيس ده، مش سعرات حراريه بس، سعرات حراريه وايه وهرمونات احنا حفظناها لكم. في هرمونات كتير بتزود الوزن، مش بس هرمون الغده الدرقيه ما بيكون ناقص، لا، زياده الاستروجين، زياده الكورتيزول، زياده الانسولين، كل ده حاجات بتزود في الوزن. نقص الهرمونات التانية اللي بتعمل الحرق، بيعمل مشاكل في الوزن. هنبقى نعمل حلقه تانية عن الموضوع ده، كنت عملتها قبل كده بس هعملها لكم تاني مفيش مشكله. الدراسه رقم 4 15 سبتمبر 2014 في الهند. ان الموز قاتل للبكتيريا ومضاد حيوي طبيعي وبيساعد على التئام الجروح. يعني انت لو عندك جرح كائنا ما كان، ايا كان الجرح اللي عندك ده، قد يكون بواسير، شفخ شرجي، جرح موجود داخلي، حتى لو يعني انزلاق غضروفي احنا بنعتبر ده جرح في الجسم من جوه. جروح داخليه زي مثلا تشققات او تمزق في الاربطه والاوتار بتاعه رجلك، كل ده جروح. جرح قدم سكري، كل موز كتير، الموز بيساعد على التئام الجروح. هقولها لك بكل بساطه، الجرح عشان يلتئم محتاج بروتين عشان يبني الانسجه. البروتين عشان يعني يتبنى محتاج الاحماض الامينيه تدخل جوه الخليه، لان الخليه اللي بتبني البروتين. مين اللي بيدخل الاحماض الامينيه جوه الخليه؟ الانسولين. طب لو في مقاومه انسولين، مين اللي بيعالج مقاومه الانسولين؟ البوتاسيوم. مين اكتر واحد مليان بوتاسيوم في الدنيا؟ الموز. فسيادتك لو كلت موز كل مشاكلك وجروحك الداخليه، اللي انت مش لازم جرح من بره، ده يا جماعه الجرح ده مش من بره اللي هو لازم يعني سكينه وكده، لا حضرتك انت فاهم غلط. تمزق الاربطه اللي عندك زي تمزق الرباط الصليبي، ولا مشاكل الاربطه بتاعت رجلك، ولا حتى تمزق حتى الغضاريف، كل دي جروح داخليه انت مش شايفها بعينك، بس ده جرح موجود جوه جسمك. الموز بيساعد على التئام هذا الكلام، لانه بيحول هرمون الانسولين من هرمون ضار اللي هو يخزن دهون لهرمون نافع اللي هو يخزن ويدخل بروتينات ويبني لك بروتينات عشان تتقوى وتبقى قوي، مش تبني حته دهنه تدمرك وتزود وزنك. دراسه رقم 5 30 يونيو 2001 في الهند. الموز علاج لقرحه المعده. مين اللي كنا قلنا يا جماعه بيعالج قرحه المعده؟ المشروبات بتاعتنا. كرومب لو تفتكروا قلنا منشور عنه دراسات اللي هو بيعالج قرحه المعده. الجزر عشان بيوقف الالتهابات. فانا لو مريض قرحه معده هاكل ايه؟ فاكر قلت لك البطاطس، لانها كمان ده مش بس غذاء البطاطس، ده البطاطس غذاء وكمان بتوقف المغص بتاع القرحه. يا سلام سلم، انا كده ظبطت لك اهو فاكهه وخضار واكل وكله. لو انت مريض قرحه معده الموز معاك، البطاطس معاك، الجزر صديقك العزيز، الكرنب صديقك بقى الصدوق، الزعتر مشروبك المفضل، النباتات الطبيه. انا والله اعمل لكم حلقات تجمعات في النباتات الطبيه لما نيجي نتكلم على الامراض، هعمل لكم حلقات تحفه. هنمسك بص المرض كده اسبابه كده اهو، ايه اللي بيعمله، ان الاغذيه بتاعته بقى خضار، الاغذيه بتاعته بقى فاكهه، النباتات الطبيه بتاعته، وهنحط برنامج كامل متكامل واعمل تحاليل واروح اقول للمعمل واقرا تحاليل ازاي قبل وبعد. بص هظبطكم.
الدراسة رقم 6 في 31 ديسمبر 2015 في الهند، ان الموز بيعمل اعادة ضبط المصنع لجسمك. يعني انت لو عندك مشاكل في الايونات بتاعتك، نقص في الايونات بتاعتك زي نقص في البوتاسيوم، في المغنيسيوم، في البرون، كل ده موجود في الموز. المعادن دي او الايونات دي اللي جسمك قل بسبب اضرار البول، بسبب مدرات البول، الموز يظبطها لك. كمان بيظبط دهون الدم زي الكوليسترول والدهون الثلاثيه، وكمان الكوليسترول الضار. الدراسة رقم 7 في 31 ديسمبر 2016 في الهند. الدراسة دي مهمة جدا وجميلة جدا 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 جدا. الموز بيعالج حصوات الكلى. اهو اكل المريض اللي عنده حصوة على الكلى. مين يا جماعة تاني كان بيعالج حصوة الكلى؟ عملنا حلقة مطولة لو تفتكروا معايا، المرضى اللي عندهم حصوات. فاكرين الحلقة اللي كنت عملت عنها حلقة شرح على السبورة؟ الحمد لله النهاردة عاملة مشاهدة 1.5 مليون مشاهدة على القناة هنا. الليمون، الشعير، لو تفتكروا اتكلمنا عن الشعير، البقدونس. لو انا مريض حصوة على الكلى باكل موز هيعالج لي الحصوة. بشرب كركديه غير ما انت متوقع، الكركديه بيعالج حصوة الكلى. انت متخيل ان في اكزالات بتزود حصوة الكلى؟ الكلام ده مش حقيقي. شوف الدراسات وشوف الحلقة بتاعت الكركديه، ده كمان بيقوي الكليتين. باكل موز، بشرب شعير، بشرب بقدونس. هنعمل حلقة عن الكرفس. الكرفس يساعدك جدا، كل دي أغذية بتساعدك في علاج الحصاوة بتاعت الكليتين. لما نيجي نعمل حلقة برضه عن بيكربونات صوديوم. بيكربونات صوديوم قوية جدا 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 في تنظيف الكليتين من الأملاح. بس احنا كده خلصنا الحلقة بتاعتنا بتاعت الموز النهاردة. أتمنى يا رب اللي تكون حلقة النهاردة بتاعت أسرار الفوائد تكون عجبتكم. ما تقطعش الموز يا جماعه من البيت. عود الاطفال اللي هم زي ما احنا قلنا، عودهم، قول لهم ده البسكوت بتاع ربنا، دي الهبه بتاعت ربنا. احنا ما نقعد في الجنه ان شاء الله باذن الله تعالى، انا وانتم جميعا. يعني ده ربنا وعدنا بالحاجات دي هنشوفها في الجنه وناكلها في الجنه. فبلاش اللي انت تمشي ورا صنع الانسان، خليك في الحاجه اللي هي الصنع. ربنا زي ما انت شايف فوائدها عظيمه جدا جدا جدا. يا رب كل الحلقه عجبتكم. ما تنساش تعمل لايك للفيديو. ده ديسلايك، ده الوحش، احنا عاوزين ده. متنساش تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب طبعا للقناه او اشترك في القناه، وفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه. ولو انت عندك اي سؤال ولا حاجه اكتب في الكومنتات اللي انت عاوزه، انا برد على الاسئله. وكمان عاوزك ان انت تدخل تقلب كده في القناه تلاقي فيديوهات حلوه هتعجبك. ما تنساش ان انت تشير الحلقه على الفيسبوك وعلى الواتساب. اشوفك على خير. شكرا الى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.